بحاجة لتقريبا من 800 ل 4000 سنة حسب التقريرات الأمريكية لعملية تحليل الزجاج في التربة. شعور كثير جميل لما تشعر انه في تحدي اول اشي بينك وبين نفسك كنقطة اولى، انه انت عم تتحدى نفسك لحتى تخرج شيء انت حبيته واقتنعت فيه وامنت فيه.